السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل لي أن أتعرف على اسمك؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم وبكل سرور. اسمي محمد شفيق. من أين تشرفت؟ يا بارك الله فيك. أقبلت من مدينة كويتا الواقعة في إقليم بلوچستان. ومن أين قدمت؟ أنا من مدينة كراتشي الواقعة في إقليم السند. أهلا ومرحبا بأخينا في كراتشي. شكرا يا أخي. عفوا، هل أنت من نزلاء هذه المدينة؟ لا، بل أنا من هذه المدينة أبا عن جد. كيف حالك يا أخ الإسلام؟ الحمد لله، أنا على أحسن حال ولله الحمد والشكر. المعذرة، ما الذي جاء بك إلى هذه المدينة؟ ما دفعني إلى هذه المدينة إلا التجارة. لو سمحت، ما اسم المنطقة التي تسكن بها؟ اسمها جلشن إقبال. سبحان الله، أنا كذلك أقمت في نفس المنطقة. ما شاء الله يا أخي، إذن أنت ضيفي وجاري. سررت بلقائك وأستأذنك الآن. نرجو أن نزورك قريبا، ولا تنسانا من صالح دعائك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنلتقي فيما بعد. إن شاء الله يا أخي الكريم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.